هل تبحث عن علاج فعال بإذن الله للسعال الجاف الحاد وضيق التنفس وارتفاع الحرارة وألم الرأس؟ اسمعني جيداً، فهناك وصفة طبيعية مدعومة بخواص علاجية قوية قد تغير حالتك خلال أيام قليلة فقط. البداية القوية. السعال الجاف الحاد ليس مجرد إزعاج عابر، بل قد يسبب التهابات في الحلق، إجهاداً في الجهاز التنفسي، واضطراباً في النوم. ومع ارتفاع درجة الحرارة وألم الرأس تزداد المعاناة. لكن الطبيعة تقدم لنا حلولاً علاجية فعالة، واليوم سنعتمد على مكونات أثبتت قوتها في دعم المناعة وتهدئة الجهاز التنفسي. المكونات ذات الفعالية العالية: كركم أخضر، زنجبيل أخضر، قشر الليمون، قليل من بذور البصل، قليل من الزعتر. هذه المكونات معروفة بخواصها المضادة للالتهاب، المساعدة على فتح الشعب الهوائية وتهدئة السعال الجاف. قبل البدء بطريقة التحضير، أريد طلبا منكم بوضع إعجاب وكتابة هذا الدعاء أو التأمين عليه: اللهم اشف كل مريض شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي ألما. طريقة التحضير: نغلي الماء جيدا، ثم نضع المكونات في كأس ونصب عليها الماء المغلي ونتركه لعدة دقائق حتى يكتسب خصائصه العلاجية. بعد ذلك نصفي الخليط ونضيف إليه ملعقة من عسل السدر المعروف بقوته في تهدئة الحلق وتعزيز المناعة. يشرب هذا المشروب بعد الطعام بساعة. وكذلك أود أن أسألكم سؤالا مهما: من أي بلد تشاهدون هذا الفيديو الآن؟ اكتبوا اسم بلدكم في التعليقات وسأحييكم بأسمائكم في المقاطع القادمة. مشاركاتكم هي التي تجعل هذه القناة تستمر. فوائد هذا المشروب: يعمل على تهدئة السعال، تقليل التهاب الحلق، توسيع مجرى التنفس، والمساعدة على خفض الحرارة بفضل مضادات الأكسدة القوية الموجودة في الكركم والزنجبيل والليمون. كما أن بذور البصل والزعتر يملكان خصائص مطهرة تساعد الجسم على مقاومة العدوى. جربوا الوصفة لمدة 2 إلى 3 وراقبوا الفرق، وإن استفدتم منها فلا تبخلوا على غيركم بمعلومة قد تكون سببا في راحتهم. نلقاكم في فيديو جديد بإذن الله.